هذا مين؟ نمر ولا سعيد ولا المري؟ سليمان. سليمان. هذا قديم، هذا قديم منسوب. هذا مين هذا؟ شوف ابيض واسود واضح. هذا منسوب قديم. ها لا سليمان. معقولة صعب بهالقد؟ لا. سليمان. لا. بدر. زيد. لا. الله عليك. بدر مطري تعال. بدر تعال. ابيض اسود. بس ابيض واسود. ابيض واسود. واضح انك من جيل الطيبين. طيب بدر. شباب اعتقد ان الصورة هذه اعتقد انها من الشهادة. اي واضح. ثالث ابتدائي او ثاني ابتدائي اعتقد. طيب فكنت مثل فهد كذا وهياط وشعر وقصايد. سؤال بس، هل العقال والشماغ منك انت ولا من الاستوديو؟ لا من الاستوديو. واضح. كل الجيل حقنا ذي كذا. يعطيك العافية، يعطيك العافية. طيب اللي بعده عشان ما نطول.